شكون هو فودي ديالو كوندي، زوج ام الرياليه المستقبلي من بعد ميسي ولامين يامال. فودي تزاد في 2012 في ساباديل اسبانيا، وكيحمل اصول غينيه. بدا كيلعب في ساباديلانكا ومن بعد مشى لساباديل وسانكوجات، هاد الاندية الصغيرة اللي كانوا في مدينة ساباديل وضواحيها. ولكن في 2019 وصل لاكاديميه برشلونة لاماسيا. في موسم 2023-2024 فودي سجل 97 هدف في 30 ماتش مع فريق اقل من 12 عام، وفي هذا الموسم 2024-2025 سجل 38 هدف مع فريق الاقل من 13 عام، يعني هداف خارق وبالفطره. فودي كيلعب كمهاجم وكجناح، وعنده واحد القوة بدنية وسرعة كتخلي المدافعين اللي في العمر ديالو ما كيفهموا والو. المدربين كيتنبؤوا له بمستقبل اللي كبير، وكيقولوا باللي انه هو النجم الجديد ديال لاماسيا من بعد ميسي ولامين يامال. واللي مثير اكثر انه في 2030 فودي غادي تكون عنده 17 عام، نفس العمر ديال لامين دابا، ولكن لامين في هذا الوقت غادي تكون عنده 23 عام. لاماسيا كل مرة كتفاجئنا بموهبه جديدة اللي كتولي كابوس ديال الرياليين وديال اوروبا كاملة.